عاملين ايه يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. أكلة ال10 دقايق، أكلة المستعجلين، أكلة شهية وتفتح النفس. وعايزة أقولك لو جربتيها مش هتبطلي تعمليها. أنا هنا كنت جايبة نص كيلو صدق، هاتي الكمية اللي انتي عايزاها، ولفة جلاش نص كيلو يعني. تمام. ومقطعة بقى طماطم وفلفل سبايسي، ومقطعة بصل حوالي 3 بصلات كبار، وجبنة تركي، ومسيحة زبدة على زيت. في البداية كده هجيب طاسة غويطة زي ما انتوا شايفين، وحطيت عليها زيت مش زبدة، زيت بس، معلقتين. ولازم ادي تشويحة، انا اي لحوم بحب اشوحها الاول. شوحت الصدق كده يا قمر. وبعد ما ياخد له تشويحة واحس ان لونه ابتدى يعني يتغير شوية، بنزل بالبصلة بتاعتي على طول. تقلبتين كده واسيبها بقى ايه تكمل السوا بتاعها مع الصدق. تمام. يا ريت حبايبي اللي متابعيني ما ينسونيش باللايك والشير والاشتراك في القناه. ويجربوا الوصفه دي، حلوه جدا بجد، وتنفع كمان في العزومات اللي انت ايه. زي الجلاش اللي احنا بنعمله، بس انا هعمله بطريقه مختلفه. هنا انا كنت غطيت بقى على الخلطه بتاعتي الحلوه دي عشان خاطر ايه تستوى شويه. بجيب بقى هنا زي ما انتوا شايفين كده بلاستيكة تكون حجمها كده عشان تقدري ان انتي ايه تحطي فيها لفة الجلاش. وبحط عليها لبن وشوية مية، يعني كوباية الا ربع لبن، وبكمل بالباقي مية. هنا كنت حسيت البصلة خلاص اتشوحت. بحط نص كمية الطماطم، انا مقطعة كمية طماطم حلوة يعني. حطيت نص كمية الطماطم، والنص التاني انا هحطه في الاخر عشان عايزة احس بالطماطم في قلب الخلطة بتاعتي دي. بهاراتي عبارة عن ايه يا قمر؟ عبارة عن ملح، فلفل اسمر، السبع بهارات، بهارات لحمة، ولو في كبابة صيني. وحاولي الكمية تبقى قليلة في البهارات، لان كده كده يعني اوريدي الصدوق متبهر لوحده. فعشان خاطر ما تزوديش وتبقى الحاجة معاكي ايه، حادقة. تشويحتين كده وطفيت عليها، وبعد كده حطيت بقية ايه، بعد ما بطفي عليها بحط بقية كمية الطماطم. وطبعا كنت حطيت الفلفل برضو ايه، خدت تشويحة قبل ما احط الطماطم الاخيرة دي. تمام كده. الخلطة عندي جهزت للحشو. اللبن بتاعي هحط برضو عليه 7 بهارات، فلفل اسمر، شوية ملح، شوية من خليط الزبدة اللي انا عاملاه بالزيت ده، بحط عليه شوية. تمام. وهجيب بضاية كمان هحطها عليه واديله تقليبة حلوة كده. ده اللي انا يعني هغمس فيه الجلاش اللي انا هعمله. تمام. الاول دمجت المكونات مع بعضها، وبعد كده حطيت البيضه في الاخر وايه وقلبتها زي ما انتم شايفين عشان ما تكلكعش منك اول ما تحطيها. لازم تدمجي اللبن مع الميه الاول، ودي تكايه مهمه قوي. بالخلطه بتاعت الزبده والزيت بقى يا قمر، بتجيبي صينيه حلوه كده تكون مستطيله. وانا هقول لكم انا ليه يعني قصده تبقى صينيه مستطيله، وليه قصده الوعاء اللي انا بعمل فيه الخليط السائل ده يكون مستطيل برضو. تمام. هتجيبي بقى نص لفة الجلاش بتاعتك، هتمسكي ورقتين ورقتين، هتفردي بقى الورقتين كده على رخامة. تمام. ودهنة كده من خليط الزبدة مع الزيت زي ما انتوا شايفين، عشان يبقى مورق من جوه ويبقى زي العسل. وحطي بقى الخلطة الجبارة بتاعتك دي. كده زي ما انتوا شايفين مستطيل. وهنا كان عندي جبنة تركي بس ما كانتش مبشورة. عايزة تحطي موتزاريلا، عايزة تحطي شيدر، اللي انتي عايزة تحطي مثلثات. انتي ليكي حرية الاختيار، مش عايزة تحطي جبن خالص برضو براحتك، بس التركي بتديها تست حلوة قوي. وزي ما انتوا شايفين قفلت من الجناب، وقمت هحطه بقى بعد ما عملته زي السندوتش كده كأنه والله عيش سوري، يعني كان طعمه حلو قوي. حطيته في الخلطة كده يمين وشمال السايلة دي اللي هي اللبن على البيض على المية. وبعد كده قمت حطاه في الصينية بتاعتي. هخلص بقى الكمية كلها، انا عملت واحدة تاني قدامكم. هوريكم زي ما شايفين بقفل عليها من الجناب. وبعد كده بعملها رول. عايزة اقولك طعمه تحفة، يعني طعمه بجد. اعتمدي الوصفة دي هتبقى خطيرة خطيرة، اللي هيدوقها هيقولك انتي اعملي منها كل يوم. خلصت هنا الكمية، وباقي السائل بتاعي بحطه كده عليه من فوق. وكام رشة جبنة يا قمر كده عشان يدوله شكل حلو قوي، وعلى الفرن على طول. ما بياخدش نص ساعة والله، يعني هو اقل من نص ساعة كمان. شغلي فرن فوق وتحت هيبقى المنظر اللي انت شايفاه، بس نصيحة قطعيه بعد ما يبرد. انا هنا كنت مستعجله عليه فما كانش ماسك نفسه، بس هوريكم الحشوه عامله ازاي. اللهم بارك، كانت زي العسل. يا ريت اللي وصل لحد هنا الفيديو منساش اللايك والشير والاشتراك في القناه.